يا لطيف شوي من هالمصاري بحقق احلامي كلها. قومي راقبي بابا بسرعة، بدي اخذ مصاري من جزدانه. قصدك تسرقي من بابا؟ هي نفس الشيء، اخذ ولا اسرق؟ رح يحس. ما رح يحس. لا بحس. عم بقول لك ما رح يحس، خلص روحي راقبي. طيب يلا بسرعة، شو صار معي؟ خلصت. اجى بابا، اجى بابا. انسرقوا المصاري. عجب شلون حس؟ بابا شقد كان معك مصاري بالجزدان؟ 700. شقد انسرق؟ انسرق 700. الله لا يوفقك، ياخذ المصاري كلها بدك اياه ما يحس؟ انت بتعرفي شي وين المصاري؟ لا بابا انا ما بعرف وين المصاري. اعترفي انك سرقتي المصاري منه مشان ما انا احكي له. يا الله شلون بدي اخلص حالي؟ اجتني فكرة. بابا خذ هي المصاري انا اخذتهم. ولك عم تسرقيني؟ لا بابا انا ما سرقتك، انا عم بجرب اختي. انا شو دخلني؟ ولك اختك شو دخلها اذا المصاري معك؟ بدي اشوف انا اذا سرقت المصاري اختي رح تحكي الحق ولا بدها تكذب، بس للاسف كذبت وقالت لك انا ما بعرف وينهم. احسنتي، جربتي اختك وطلعت وحده كذابه. انا شو دخلني؟